السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو الخاص بعروض المواد الغذائية اليوم ثلاثاء 4 مارس. هذا العرض غادي يكون في جميع المدن وفي جميع المحلات اللي قريبه منكم. قبل ما نبداو في عرض المنتجات الغذائية كنتمنى مشاهدينا الكرام تدعمونا ب like وتشتركوا معنا في القناة ودقوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد في العروض ديال بيم والعروض الاخرى. ونبداو على بركة الله في اول منتوج. عندنا هاد الخنيشه ديال الفينو 3 كيلو من القمح الصلب الماركة ديال مزية، الثمن 29 درهم يعني 580 ريال. عندنا ايضا هاد الشعير المقشر والمطبوخ فيها 500 غرام نص كيلو، الماركة ديال سنابيل ب 12 درهم يعني 240 ريال. كاينه هاد العجينة ديال البيتزا 3 الوحيدات كل وحده فيها 450 غرام 23 درهم يعني 460 ريال. وعندنا ايضا هاد المسحوق ديال الخبز او ال chapelure 200 غرام ب 13 درهم يعني 260 ريال. كاين ايضا هاد الخبز ديال الطاكوس 6 الوحيدات ب 18 درهم يعني 360 ريال. وايضا عندنا هاد ال pack ديال المعجنات فيهم 3 كل وحده فيها نص كيلو كتبقى ب 17 درهم يعني 340 ريال. وكاين معنا ايضا هاد المجموعة ديال الشاي الاخضر الشعرة والدحميس فيهم يعني كل وحده فيها 200 غرام، الثمن ديالهم بجوج 35 درهم يعني 700 ريال. ايضا حاضره معنا في العروض هاد ال pâte feuilletée او العجين المورق نص كيلو ب 14 درهم يعني 280 ريال. كاين هاد المربى ديال البرتقال 430 غرام ب 12 درهم يعني 240 ريال. وبالنسبة للطون كاين هاد جوج ديال البواطات، كاين ديال الزيت وكاين ديال la sauce tomate، كل وحده فيها 4 ديال الحكاك، كل حك فيه 80 غرام، الثمن ديالو هو 32 درهم يعني 640 ريال. وعندنا هاد العلبة الكبيرة ديال الطون فيها 800 غرام بالزيت النباتي سوزانا 72 درهم يعني 1440 ريال. غادي تكون هاد القريعه ديال المزهر ب7 دراهم فيها 250 مليلتر. وعندنا هاد ال pack ديال القريعات الخل كاملين ب20 درهم يعني 400 ريال. واخر منتوج في هاد l'affiche هو هاد صلصه الصوجه ب 13 درهم يعني 260 ريال. بالنسبة l'affiche الثاني عندنا هاد جبنه الكوده كاينه الطبيعية وكاينه بالكمون، كل وحده فيها 265 غرام، الثمن ديال الوحدة ب 35 درهم يعني 700 ريال. اغلبية المنتجات في هاد l'affiche خاصة بمشتقات الحليب والالبان. كاين هاد المستحضر ديال الجبنة لاندور 16 وحده ب 12 درهم يعني 240 ريال. ايضا غادي تكون حاضره هاد الزبدة المبستره البان فيها كيلو ب 70 درهم يعني 1400 ريال. كاينه هاد الساشيه فيها صلصه الجبنة غولديوم فيها 450 مليلتر ب 20 درهم يعني 400 ريال. ايضا غادي تكون حاضره في العروض هاد المجموعة ديال الجبنة المبشوره فيها 900 غرام زائد كريمة ديال الطبخ فيها 200 مليلتر بجوجهم ب 69 درهم يعني 1300 ريال و80. وكاينه هاد القريعه ديال كريمة الطبخ الشرقي ب 20 درهم يعني 400 ريال. عندنا ايضا هاد ال sachet فيها كيلو ديال حلقات البصل المقرمش ب 37 درهم يعني 740 ريال. ياغورت للشرب جميلة ب 3 دراهم ونص يعني 70 ريال. كاين ايضا في حليب الفواكه ب 7 دراهم يعني 140 ريال. وكاين هاد ال pack ديال المرتديله زائد سلامي ب 19 درهم يعني 380 ريال. هاد الكيك فيها 300 غرام ب 15 درهم يعني 300 ريال. وكاين هاد البسكويت التقليدي فيه 200 غرام 8 دراهم يعني 160 ريال. وعندنا هاد المجموعة ديال les madeleines ب 24 درهم، يعني 480 ريال. كاينه هاد الكرتونه ديال ميروندينا فيها 10 الوحيدات ب 17 درهم، يعني 340 ريال. صافي، عندنا هاد البسكويت بالتمر ب 3 دراهم ونص، يعني 70 ريال. وبالنسبة لمواد التنظيف، عندنا هاد السائل المنظف اريال فيه 3 كيلو ب 94 درهم ونص، يعني 1890 ريال. كاين هاد المجموعة ديال ماء جافيل فيه 2 ايترو ونص زائد المنظف الارضية فيه ايترو اكسيت ب 21 درهم، يعني 420 ريال. عندنا هاد المنظف الاواني ماكسيس الكبير فيه ايترو و 25 مليلتر، والثاني فيه 750 مليلتر، بجوج بهم في 20 درهم، يعني 400 ريال. وعندنا ايضا في عروض المواد التنظيف غادي يكون هذا الصابون الخاص بغسالة الاواني اقتصادي فيه 30 بياسة ب 22 درهم ونص، يعني 450 ريال. وكاين هذا غسول الفم 250 مليلتر اورال بي ب 24 درهم، يعني 480 ريال. وعندنا هاد المجموعة ديال 5 علب ديال المناديل ب 24 درهم، يعني 480 ريال. وبالنسبة لاكل القطط، كاين هاد العلب ديال اللحم فيها 400 غرام ب 10 دراهم. وفي الاخير عندنا هاد القفازات ديال الاستعمالات المنزلية فيهم la taille médium و large ب 16 درهم، يعني 320 ريال. هادشي اللي كاين بالنسبة للعروض ثلاثاء 4 مارس. كنتمنى مشاهدينا الكرام تدعمونا ب like وتشتركوا معنا في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد في العروض. وشكرا، ونضرب لكم موعد اخر في فيديو اخر بحول الله، والسلام عليكم.